الخير عليكم يا جماعة الخير، صباح الخير، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا bien. دوكا انا وليليان نحكي لكم هذه. دوكا انا وليليان كنا مشعلين الراديو وداروا اغنية تاع old school تاع بكري، واحد الاغنية بزاف بزاف شابه. façon نكون نخليها لكم juste après هاد la story. اي تسمع تسمع تسمع، دوكا درت لها playlist تسمع معايا الموسيقى تاع بكري. قالت لي ماما واش قلتي لي؟ كي سمحي لي، كي كنتي صغيرة كنتي غير تسمعي الغنى المزعوقين. الغنى المزعوق، هذا غنى مزعوق. دوكا انا يسمع غنى مزعوق، انتيا انا البندوره الحمراء اللي نمشي في الزنقة، هذا غنى هذا. انتيا. est-ce que هذا غنى؟ انا البندوره الحمراء، هذا واش يحبوا les enfants تاع دوكا. سمحي لي ماما، دي la famille تاعك clown. clown. كان اصلي ما بعتش، زيد ناسي ما وجعتش، يا قلبي قلبي يا قلبي قلبي، والدنيا ما عطاتش. شفيتو على هادي الدار اللي كان فيها des bons moments، اللي شفا يقول لي تخيلكم هنايا، قولوا لي est-ce que شفيتو لها ولا لا لا. المهم انا دوكا راني عند دوكا توحشت خالي، ودوك بعد نقول لكم علاش جيت. انا حابة هنايا اليوم ان شاء الله، ومانيش حابة نطيب، ماني حابة نروح ناكل برا. واش اهضري وشنو؟ خليل خرج دوك نعيطوا لمريم تجي تفطر مع تعشى معانا ونخرجوا نتعشاو برا. خليل واش خلي واحد عيان جا من الخدمة؟ ايه وشنو؟ خلي واحد عيان، حبيتي انا كاش ما غنقول لك جيك غير من الخدمة ومن بعد نقول لك خرجيني نعند la piscine، خرجيني هكذا. ما عجبكش الحال؟ خلي انسان tranquille. دوك نعيط لطاطا مريم نروح انا وياها نتعشاو برا، وانتي وهذاك الانسان اللي عيان نقعدوا في الدار. حسبت لك انتي هذا روبو ماما. يو خالد واش درت لها باش يديفوندي عليك هكا هكذا وانا ما ديفونديش عليا؟ ماما راني في دارك، توحشاتك دارك ماما. ماما وحشتني دار، وحشت بلادي وولادي وتراب بلادي والمارشيات والهاماج والكماين. ايا السردين السردين بطاطا البطاطا هاماج 3 كيلو ب10، 3 كيلو ب10، كلشي راه غالي قالوا لنا عندكم. ايه oui خليل هبلتو حتى راه رايح يجيب لنا بيتزا. خليل سمحني mais تشهيت ناكل حاجة تاع برا، بيتزا surtout، ça fait très longtemps ما كليناش البيتزا. merci très longtemps، انا توحشت ناكل الماكلة تاع الدار، ماشي تاع رمضان complet حنا تاع الدار. دوكا انا حابين ناكلو حاجة تاع برا. جبنا activé يا خو activé. مريم راطيتي الاخت المحترمة، دوك نطاقيها نقول لها راطيتي راطيتي راطيتي، نغزلها مريم. يا البيت الجميل، واحد الايام واحد الايامات هنا في هاد الدار، ايامات شابين، نهارات شابين، يعاودوا يولوا ولا ما يعاودوش على باليش، مشكيتش. mais bon j'espère راكم ملاح l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا bien. انا ça va الحمد لله، راني bien. واحد كيكون بصحته bien، راني bien bien. ça fait x x x x x x temps ملي ما جيتش هنا عند بنيان. non seulement ما كاش بابا ما كاش ماما، وخاي كان يجيني beaucoup plus، donc ça fait vraiment x temps ما جيتش. mais bon normal. علاش راني في عين بنيان؟ دوك نقول لكم علاش. عندي contrôle غدوه ان شاء الله في باينام، donc تاع la thyroïde تاعي. ça fait quand même presque 2 ans ملي درت l'opération، يمحينكم enterrée البارح، presque 2 ans، وعندي contrôle ولا bilan général على كاع زعما واش كما قلت لكم. راني حابة نبات هنايا هكذا باش غدوه الصباح ان شاء الله 7 تاع الصباح نكون في l'hôpital، نوجد ليليان، نلبس لها، نمشط لها، نوكلها، و نخلي خليل يديها وانايا نروح directement l'hôpital. هذا ما كنقولوا ان شاء الله يا رب العالمين. يعني كيفاش يقولوا ما يكون والو. voilà même لو كان تكون كيش عارف بعيد الشر. راني وجدت لها، راني واجدة لكاع صدمات الحياة. المهم هذا ما كان حل. اي mais ال résultats تاع الوسمو تاع بيوفال جاوني البارح، دوك من بعد ندير لكم capture. لحقوني résultats forts. سما غدوه ندي معايا directement ال bilan، راهو في التليفون، ونمدو directement للطبيب يشوفو من التليفون direct. ودوكا البنات واش راني ندير؟ دوكا راني ندير الماسك تاعي oxygéné، هذا ديتو معايا parce que البارح ما درتوش. عافاكم بلي انا لازم chaque semaine لازم واحد يسقم بوجهه. هذا masque oxygéné نديرو زوج خطرات في السمانه parce que c'est un masque اللي يدخلك الهواء لوجهك fort، هايل. la marque زينيكس البنات. déjà شوفوا كيفاش هو بدا يترغوا، بدا يدخل نفس المسامات تاع الوجه تاعك. هذا البنات ديتو معايا كي رحت l'étranger، ديتو معايا رحت لامستردام، دورتو معايا في كاع العالم، ولازم نشري stock parce que aussi راني حنروح voyage ان شاء الله يا رب العالمين. donc لازم ندي معايا stock تاني parce que ما نبدلوش، vraiment ما نبدلوش. شوفوا البنات كيفاش ولا هذا الماسك. شوفوا la marque تاع زينيكس ولا غير ما شاء الله، c'est une marque الله يبارك، زعما تحمر الوجه وزعما تشريها، شريها وما تشوفيش كاع موراك، والله غير شريها وما تشوفيش كاع موراك. عندهم هذا البنات، عندهم هذا ال gris انا donc الخضر خلاص لي، كانوا عندي même les sachets خلاصوا لي، وقعد لي هذا le gris. donc راني نوتيليزيه على كامل اسمو. تجي هكا القرعة تاعو، les sachets je pense يديروا 30000 35000، وهذا ولا 20000 ما على بالي. المهم هذا يشد لك كثر، même les sachets حبيتي تسيي شري les sachets، سييهم، عجبك شري هذا، ما عجبكش ما تزيدش تشري، mais راني sûre à 1000% que حيعجبك super bien. Voilà، donc انا حنخليه ينشف bien، نغسل وجهي très très bien، j'hydrate ma peau، ونتسنى الفطور العشاء يجي باش نتعشى والله الله. Et puis هذا ما كان، نخليكم هنايا les comptes انستغرام وتقدروا تلقاو les produits تاع زينك. عندهم بوتوكس fort، عندهم هذا masque oxygéné هايل، عندهم واسمو الطينه واسمها يا ربي l'argile، voilà تاني il est excellent l'argile. غدوه كي ندخل للدار نجيبو l'argile parce que ما جبتوش، ما شفتوش معايا اليوم. المهم top top. Bon هذا قبل ما تكومونتي نكومونتي لكم هذا راه يتسنى ماما غير وقت ان شاء الله تجي نعاود لها كاع salle de bain، salle de bain تتعاود. هذا c'est mauvaise، كيفاش نقولوا mauvaise affaire، شريناها je pense في دالي ابراهيم à l'époque، عنده quand même ودار بواحد 10 سنين ولا، mais طرطاق et tout même الوسمو تاعو شوفوا يتغنجق شغل. Donc شوفوا وجهي عبوكش، خصني دوكا خصني ناخذ rendez-vous نحي les points noirs، ندير nettoyage de peau bien. Voilà، وغدوه ان شاء الله يا رب العالمين نهضر لكم على واحد le produit miracle، produit اللي يحبس la chute تاع الشعر. نعم يا سيدي، la chute تاع الشعر تهنيت منها، ان شاء الله نهضر لكم عليه. Puis هذا راح نخبيه نجري في صاكي. واش نسيت؟ Imaginez نسيت اللي طول شفرتين، هذيك الغسيل هذيك اللي طول شفرتين، معليش نديرو شنو هذا ما كان وجهه شباب الله يبارك. وتسناو العشاء. مريم merci beaucoup، merci بيتزا هوم les meilleurs. عبالكم نخمم وين ناكلو وين ناكلو وين ناكلو وين ناكلو، بيتزا هوم les meilleurs. Et heureusement que مفتوحين parce que دوكا actuellement ماهمش فاتحين، la majorité كاع مغلوقين على العيد et tout، راهم كاع congé. شهيتكم في الجنة، سمحوا لي على بالي بلي راكم رايحين تشهوا، mais شهيتكم في الجنة. La meilleure pizza qui puisse exister، بزاف بزاف بنينه بيتزا هوم les meilleurs من الاخر، ما نهضرش بزاف. Et puis اللي حاب يكوموندي يقدر يكوموندي، راهم فاتحين dès le deuxième jour تاع العيد هما فاتحين، واليوم ثاني راهم فاتحين ويدير لكم la commande. والبيتزا كما راكم تشوفوا تلحقكم سليمة غنيمة حتى لباب الدار. دوك ندوقها. يولي على البوتين، يو شحال بنين يا جماعة، بزاف بزاف بنين بوتين تاع بيتزا هوم. C'est un délice، c'est un délice، c'est un délice. Merci beaucoup.